البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير. اليوم غنخدموا هذا الطائر فلامينغو، كيتخدم في الجلالب وجلالب البنات صغار، وكيتخدم على شكل بروش في القوامج. دابا غنحتاجو الخيط. غنحتاجو هذا الخيط هكذا في الكولور اولا في الغوص بيبي، او على حسب هو كيمشي لونه في الغوص. نحتاجو هذا الخيط. غنحتاجو هذا الخيط هذا. غنحتاجو خيط بيض وليبره رقم 12. وغنحتاجو هذا الزمرد هذا. عندي هذا الزمرد هذا، وعندي هذا الكولور ديال هذا الزمرد، وعندي هذا الكولور هذا ديال الزمرد، وعندي هذا الكولور هذا في الكحل. وغنحتاجو هذا المهرس هذا هكذا. نحتاجو هاد السبورات هادو، ونحتاجو هاد السبورات هادو تدوين عليهم بشويه. غنحتاجو هاد السبورات اللي على شكل لوزه. غنحتاجو هاد السبورات هادو. غنحتاجو هاد المهرس هذا. هاد المهرس هذا. وغنحتاجو سينتا ديال الاورغانزا، وغنحتاجو بريكه، وغنحتاجو هاد الموزون هذا كبير. هاد الطايه هادي كبيره صافي. هادشي اللي غنحتاجو. غنوريكم دابا. غنشبرو الابره والخيط. غنعملو الخيط كحال عادي، الخيط عادي، خيط عادي هذا. غنعملوه على جوج في الخيط في الابره. غنجيو لهنايا نهفينا، غنجيو هفينا ندخلو. غنرجيو لهاد الموطع هادي هافينا، غنعملو هكذا. غنعملو هيدا عاود غنجيو لهاد الموطع هادي، غنجيو هافينا، عاود شويه، عاود نفس الشيء نعملو هيدا، نعملو هيدا، نعملو هيدا، عاود نفس الشيء هكذا. عاود هيدا، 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 هيدا. هاد اللي الخيط خصو يكون هيدا صافي. دابا غنوقفو هنايا وغنطلعو في هذا الاتجاه هذا هكذا. غنمشيو هكذا، غنمشيو هيدا وندورو لهاد الاتجاه هذا. دابا انا كملت هاد الدوره هادي كامله. غنجي هنايا عاود نفس الشيء. غنشبر الخيط والابره، وهذا الخيط هذا غنعملو على جوج. عاد من هاد كنشبر، عاود كندخل لهاد الاتجاه هذا، كندخل من هاد الاتجاه، نجي هنا عاود نعمل هكذا، عاود هيدا، عاود هكذا، عاود هيدا، عاود هيدا. كتدخل في نفس الموطع وتخرج بشويه. دابا البنات كملت انا هاد الدوره هادي كامله بحال اللي خدمت هنا. دابا غنجي لهنايا هنا وغنعمل الزمرده كحله. غنشبر واحد الزمرده، غنعمل هنايا، نخدم كل زمرده بوحديتها هكذا.
انا عندي الزمرد تخدموا هذا المهرس كحل هكذا. تكنمشيو هاد الدوره هادي كامله. هاي البنات انا كملت هادي كامله هكذا. دابا غنجي لهذا من هاد العينينه هادي عاد غنعمل واحد الزمرده هكذا. غنجي لهاد البلاصه هادي ديال هاد الانت غنشبر عاد غندخل هنا غنمشي غنعملها هكذا. غنعملها هيدا عاود غنعملها هكذا هيدا. تنعمل تحريف هاد العين كامله هكذا. عاود كنمشي من التحت نعمل هيدا ونعملها هيدا هكذا. دابا غنجي لهنايا نجي لهنا غنشبر الزمرد ديالي المفتوح نشبر نعمل واحد هاجي لا نسيت نعمل مهرس واحد جوج ثلاثة. نعمل 3 ديال المهرس غنجيبهم لهنايا غنطلع في جوج نطلع هكذا نطلع هكذا. غنعمل عاود 3 ديال المهرس هاهما 3 عاود غنجيب من هنايا عاود غندخل بجوج حتى نمشي هاد الدورة هادي كاملة هكذا. انا كملت هاد الدورة هادي كاملة ديال المهرس. دابا غنجيو لهنايا نجيو عفاينة غنشبرو الزمرد غنعملو جوج زمرد غنعملو جوج. غنجيو لهنا غنطلعو بوحدة عاود نفس الشي غنعملو جوج هاهو. عاود نجيو لهنا نجيو عفينة غنطلعو بوحدة نعملو جوج غنرجعو بوحدة نرجعو بوحدة نعملو واحد جوج نجيو لهنايا نطلعو جوج غنرجعو بوحدة توصل. وحنا ماشيين تنكملو على الدورة هادي كاملة. انا بنات انا كملت هادي الدورة كاملة. دابا غنجي لهنا نجي فينا غنعمل واحد المهرس ها هو غنعمل واحد المهرس وغنجي هنايا غنخدم غير باش ننزل وصافي على حسب ديك المهرس باش الفراغ يتغذى هكذا. كننزلو هيدا نجي هنايا
غادي نجي هنا هكذا، نجي هنايا كتخدمها غير بوحده بوحده، كتنزل وصافي هكذا. حتى كنمشيو نغطيو هاد الفراغات هادو كامل. ها هو البنات، ها هو انا كملت هاد الفراغات هادو كاملين. دابا غنجيبو السينتا ديال الاورغانزا، غنجيبوها من هنايا من هنا فين وغنعملو هكذا، 1 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 6. غنشبروها نقطعوها هكذا. غنجيو هاد الحشيت هادو غنعملو لهم بريكه هكذا. غنجيبو هنايا هكذا، غنفيكسيو هاد الموطع هادي تنينا، ديك السيمتة تنيناها. غنجيو لهنا غنبداو نعملو هكذا، غنبقاو ندخلو نخرجو السيمتة كاملة هكذا، داخل خرج، نعمل هكذا. فهاد الموطع نيت عاود كذلك غنتنيو هاد السيمتة وغنطلعوها هكذا هيدا. من بعد غنجيبو لهنا وغنقيسو المسافة، غنجيو حتى لهنا نقيسو المسافة ديال هاد الطاول هذا. نعملو هكذا وغنشدو الخيط هيدا. نجيو لهاد الموطع هادي، هاد الموطع هادي ونحشيو الابره ديالنا. من بعد كنجيبو هذا هيدا وغنخيطوه على هاد الحاشيه هادي، غنخيطوها على هاد الحاشيه هادي هكذا. من بعد هكذا غنخيطو ونمشيو على هاد الاتجاه هذا. هكذا معذب. انا كملتها، ها هي هاد السينتا. دابا غنجي لهنايا غنجيب هاد الموزون، غنشبر هاد الموزونه هادي، هاد الموطع هادي حرشه، هاد الموطع هادي لمسه. غنشبرو هاد الموطع هادي اللي حرشه، هاد الطوبه هادي اللي هنا ديال الموزون غنجيو للوسط ديالها وغنتكيو هكذا ترجع هكذا متنيه. عاود غنشبروها، هي هاد الموطع، ها هي الطوبه، غنشبرو غنحشيو غنتكيو هكذا. عاود ها هي، عاود هيدا، شفتو. دابا غنشبرو الابره، غنجيو غنطلعو الفوق عافينا، غنتكيو الابره تما، غنجيبو الموزونه هاد الموطع اللي حرشه فيها باش نخشيو الابره، وغنطلع غنجيو للموطع
ديال السينتا، غنجيو موطع ديال السينتا وغندخلو هكذا. غنجيو دابا غنجيو هنايا الفوق الموطع ديال الحاشة هذا، غندخلو في الموطع سينتا هكذا. عاود نفس الشيء هنايا، نجيو لهنا عاود مازال هيدا تنكملو هاد الحاشية كاملة. دابا انا كملت هاد الموطع هادي، غنجي لهنايا نقصر يدي، غنجيب هاد اللوزة نعملها هنايا، نعملها فينا غنجيب هاد الموطع هنايا عاود غنجيب هاد اللوزة هادي مع الركبة هنايا عافينا. غنجيب هاد الموطع غنعمل مقلوبة هكذا، هكذا شوف هنا. غنجي لهنا هاد الانت هذا، هاد الانت هذا في هاد الموضوع هادي غنجبر، غنعمل هاد السبورة هادي هنايا شايفين. غنجي عاودني هنايا غنعمل هاد السبورة هادي لي صغيرة شايفين. واحد غنجي هنايا عاود نعمل هاد السبورة اللي كبيرة وغنجي هنا غنعمل هاد السبورة هادي اللي صغيرة غنجي هنايا عاود من هاد الانت هنا غنعمل هاد السبورة عاود اللي صغيرة هكذا. دابا غنجي هنايا نافينا فوق شويه، غنشبر هاد الزمرد هذا الابيض، ها هي الموضع فين دخلنا حنايا ديال الموزون غندخلو فيه. عاود هنا كذلك غنشبرو موزون، غنجيو غندخلو في الموضع ديال الموزون هنا شفتو. نجي لهنا
المقاطع فين ندخل الموزون. هيدا نجي لهنا هاد الخوا هادي هاد الفراغ غنعمل مهرس هذا، كنعمل مهرس واحد غنعملو هنا، عاود نجي لهنا غنعمل هاد الموزونة هادي، نجي لهنا غنعمل هاد الموزونة هادي، عاود نفس الشيء تنسالي هاد الفراغ هذا كامل بحال اللي عملت هنا. هاي البنات انا كملت هذا الاتجاه هذا كامل كيف ما عملت هنايا، عملتها فين ديك الفراغات كنعملوها بالمارس. كنجيو لهنايا من الحاشيه كندخلوا لداخل ماشي كنعملوها على الحاشيه هيك، من بعد كنشبوها بالمهرس، كنعملو 3 1 2 تمهرس، ها 2 ها 3 ياك. ومن بعد كنشبرو هاد الزمرد، كنعملو واحد الزمرد واحد المهرس، واحد الزمرد، واحد المهرس، واحد الزمرد هكذا. من بعد كنخليو هذا الزمرد هذا كنكحتو هكذا وكندخلو في المهرس هذا، كندخلو في المهرس هذا هكذا. شفتو؟ هاي دابا غنجيو لهذا الاتجاه، عاود هذا الاتجاه هذا غنعملو نفس الشيء، واحد ها 2 ها 2 ها 3 هيك. من بعد كنجيبو هاد واحد هاد الزمرد مهرس، الزمرد المهرس كنعملو عاود نفس الشيء. ها هو البنات، ها هو الشكل ديالو النهائي، ها هو كيتخدم هكذا نيشان على الثوب ولا كيتخدم هكذا، ومن بعد كتستخدموه على شكل برش. كتجيبوا اللصاق هذا ومن بعد كتمشيو لهنايا من هاد الموطع هادي وكتعملوا له اللصاق في هاد الحاشيه هادي كامله، هنايا في هاد الموطع هادي كامله كتعملوا هاد اللصاق هادي هنايا كامل، ومن بعد كتخليوه يبس وكتلصقوا عليه عاود هاد الثوب هذا، انا عندي هنا يابس، كتلصقوا عليه هاد الثوب هذا الثوب ها هو، ومن بعد كتبداو تقطعوا. نوريكم كيفاش كتقطع على الحاشيه هكذا كتبدا تقطعي على الحاشيه هيدا مشينا ماشيه حتى كتكمل هاد الحاشيه هادي كامله. هكذا حتى كتقطعوه كامل. ها هو البنات انا قطعت هاد الحاشيه كامله، ومن بعد كنجيب البريكه
كنبدا ندوز غير هكا. ها البنات، ها هي كيفاش كتجي. ها هي انا عملت لها هادي، وهذا ما تهدكوهاش ما تحرقوهاش بزاف حيت دغيا كتلهف دغيا كيتحرق. بحالي انا تحرق لي من هنايا عملت له واحد جزء اخر. المهم كتجي هكذا وكيجي هكذا مطروز على نيشان التاو، ولا بغيتوه هكذا كيبقى بروش كتعملوا له هكذا، كتعدلوا له هكذا كيف ما عدلت انا. كنتمنى تكون عجبتكم هذا البروش، وكيجي على شكل منبت، كيجي منبت وحتى مطروز. وان شاء الله كاين اشكال اخرى ان شاء الله نخدموها معكم. واذا عجبتكم هذا الرشمه كنتمنى تخليو ليا تعليق، وما تنساوش تعملوا لي لايك. ومرحبا بالمشتركين الجدد معنا. يلا بسلام عليكم، تهلاو في راسكم.